La nouvelle équipe de la قبل كل شيء مرحبا بنا معكم. كان استقبال رائع بالتصفيقات والترحيبات، استقبال زوين وتحية لك الى اقصى درجه. باش حضرنا لها كمنافسه رياضية اللي جايين ان شاء الله باش نتلاقاو مع رياضيين اخرين ونتقابلوا مع رياضيين اخرين ويكون داكشي في جو ديال الاخوة وديال المعزه ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. شكرا شكرا، مرحبا بكم. الاستقبال كان في المستوى، باش كنا بهذا الاستقبال هذا بينا بزاف، تبارك الله عليهم، ديما خاوه خاوه، تبارك الله عليكم. هذا البيت هذا الابيض المتوسط مزيانه، مدرب متقلب على اللعابه، حنا مستعدين باش نلعبوا ان شاء الله ونديروا شي حاجة نفرحوا المغاربة ونفرحوا الجمهور كامل ديال المغاربة. كيفاش راك تشوف الحضور تاعكم في المجموعة اللي راح تكون فيها صاحبه الارض الجزائر، اسبانيا، فرنسا؟ كيفاش راك تشوف الحضور تاعكم؟ شوية صعيبة، واخا هكاك قادرين نديروا على شي حاجة، وان شاء الله غنديروا شي حاجة ونقدروا تنديو ان شاء الله. اش تقولنا على الترحاب والاستقبال اليوم هنا بولاية وهران؟ كان مزيان، وكنشكروا الناس ديال الجزائر عاملونا معاملة زوينة، حتى هما راه كيف كيعاملونا حتى حنا راهم عزاز علينا وكلشي. هذا الشيء اللي كاين.